مقرئ وطربي وفنان، كلهم رزقهم هنا في المقابر. عم سعيد الطربي بحكم شغلته يعتبر أحد أصحاب النفوذ في مقابر سيدي جلال بالإمام الشافعي. عم سعيد بيقوم بعملية الدفن وبناء وصيانة المقابر وحراستها. عرفت من عم سعيد إن كل طربي مسؤول عن جبانات بعينها، بيكون ليها رقم معين بتنسيق مع إدارة الجبانات في المحافظة. الشغل بالنسبة لعم سعيد مسؤولية تجاه الأحياء والأموال. هنا المهن اللي بتستفيد من وراك، كم مهنة ممكن تستفيد من وراك؟ كل المهن اللي تخص المعمار بتستفيد من وراك. هل في شغل بيوفر لهم دايما طول الوقت، يعني استمرارية في الدخل؟ لا لا، سبحان الرزاق سبحان الرزاق، أصلا أنت مش عندك كل يوم شغلانة بتعملها. عم سعيد، انت الناس اللي سافروا معاك كلهم من سكان المنطقه؟ يعني البنائين يعني بيبقوا من المنطقه، من هنا، من المقابر يعني، ساكنين هنا. ساكنين هنا اللي هم البنائين المعلمين يعني بالذات بيبقوا من المساكن من المنطقه من هنا. عرفت من عم سعيد ان بعض الترابيه بيأجروا الاحواش للناس عشان يسكنوا فيها، لكن ده من وجهه نظره بيتنافى مع قدسيه الموت وما بيسمحش بيه في منطقته. ما بقاش انا سبب في ان في ناس عايشه فوق ميتين وعاش حياتها الطبيعيه. اعملوا بقى، انت عارف بقى واحد قاعد مراته هيعملوا ايه؟ بقى الميتين تحت وانت فوق عمال انت فاهمني؟ واحد بقى بلاش دي، ناس بتستحمى وتغرق، ناس عامله ترانش كده صغير وجنب المقابر وجنب الميتين وبتعمل الحمام وبتقضي حاجتها. كل ده ما يمشيش مع الايه؟ مع قدسيه المكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا عمنا اوعى يا ابني، انا مش سعيد. ايه الاخبار؟ الحمد لله. يا عيال عاملين ايه؟ كويسين اهو زي الارض. سبحان الرزاق، قالها لي عم سعيد، وبعد دقايق جه الرزق ليه ولغيره، الرحمه والنور، صدقات زوار الارافه. ما تقولش لا، رزق جاي ما تقولوش. شكرا جزيلا. عرفت من عم سعيد إن في ناس كتير هنا ما بتشتغلش أو ظروفهم الاقتصادية متعثرة، فبتكون الزيارات دي مصدر رزقهم اليومي. عم سعيد ساكن هنا أباً عن جد، وهو الوحيد المستثنى بالارتفاع في البنى عشان تربي بيته. بالرغم من إنه عصري إلا إنه نفسه يخرج برا عالم الترب بسبب أولاده. عيالك عايشين معك هنا عم سعيد؟ لا، ما حبيتش يعيش معايا هنا الحقيقة. طب هم عايشين بحكم ان هم اتجوزوا بره ولا انت عامل لهم بيت بره؟ لا، هم اتجوزوا بره. سعجزت وخلاص قربت يعني، انما بتمنى يكون عندي بصراحه يعني، بتمنى فعلا يعني، فربنا يسهل. اديني بحوش، دي امتى بقى مش عارف.